الله وبركاته. نبداو على بركة الله. عندنا الكتالوج ديال أتاكاداو، العروض ديالو مستمرة حتى 29 مارس. عواشركم مبروكة ونتوكلوا على الله. كنبداو بهاد ال paquet ديال اتاي ديال البارود ديال 200 غرام كتبقى ب 11 درهم فاصلة 40. عندنا هاد الشعرية الصينية 200 غرام ب 10 درهم فاصلة 60. عندنا هاد الجبن الكيلو 93 درهم الكيلو. وعندنا هاد الساشيات ديال المطيشه درهم فاصلة 59. غندوزو لهاد الطحين، كاين 91 درهم ديال 25 كيلو، 85 درهم 25 كيلو، 99 درهم 25 كيلو. 5 كيلو ديال الطحين ديال العروسة كتبقى ب19 درهم ونص. عندنا الدقيق ديال الفينو الكيلو ديال نور الدار 11 درهم فاصلة 20، وكسكسو moyen ولا رقيق كيبقى ب9 درهم فاصلة 90. هاد les pâtes ديال الشعرية متوسطه ديال الوسام كيلو كيبقى ب 11 درهم فاصلة 40. عندنا العجائن ديال بريو كيبقاو 6 درهم فاصلة 40 ل 500 غرام، و 92 درهم من نفس الشركة كتبقى 10 كيلو. ندوزو لهاد الحمص الناعم كيبقى ب 16 درهم 750 غرام، و 750 غرام ديال العدس ديالو كتبقى ب 12 درهم ونص. وعندنا هاد الروز الصفر كيبقى ب 67 درهم 5 كيلو. نمشيو للطون. بالنسبة للطون كاينه هاد السقامري كيبقى ب 7 درهم فاصلة 60 في 125. عندنا الطون النباتي ديال الزيت كيبقى ب 19 درهم فاصلة 40 3. وعندنا الطون ديال لينا 400 غرام كيبقى ب 30 درهم 95. ندوزو لهاد الصلصه ديال البيتزا ديال عائشة ديال 37 سنتيلتر كتبقى ب 9 درهم ونص. عندنا هاد المركز ديال الطماطم ديال عائشة كيبقى ب 26 درهم فاصلة 30. وعندنا المركز الطماطم ديال ديليسيا ب 11 درهم فاصلة 60. نمشيو للمايونيز ديال 10 سنتيلتر كيبقى ب 5 درهم فاصلة 45. وعندنا هاد الخل ديال ديسيو كيبقى ديال 50 سنتيلتر 2 درهم 65. وال pack ديالو كتاخد الخل ديال 50 ديال ستار ديال 50 سنتيلتر زائد ناسيونال ديال 20 سنتيلتر كيبقى ب 7 درهم 95. دابا غنمشيو لهاد ال maïs 3 كل وحده فيها 150 غرام كتبقى ب 18 درهم ونص. وعندنا هاد الحمص ديال فايف ستار 580 غرام هو جاهز للاكل كيبقى ب 11 درهم. وعندنا الملح ايكو سيل كيبقى ب 0.75. دابا غننتقلوا للقهوة. عندنا القهوة مطحونه ديال الاسطا فيها 200 غرام في الباكيه، الكرتونه فيها 24 كتقام 349. عندنا هاد القهوة سريعة الذوبان ديال اسطا ديال 45 غرام كتبقى ب 10 دراهم فاصلة 62. وعندنا الخميره الحلوة ديال ايديال 100 حبه كتبقى ب 36 درهم. الساشيه ديال نيدو كتبقى ب 6 دراهم فاصلة 30. ال flan بدون سكر ديال ايديال كيبقى باكية بدرهم فاصلة 31. والباكيه ديال ال flan ايديال ديال اللي فيها 50 غرام و 60 غرام كتبقى 3 دراهم 28. دابا غندخلو للعسل. العسل فيه اشكال وانواع. غنبداو بهاد العسل السكر وغليكوز ديال لارينا فيه كيلو و 900 غرام كيبقى 38 درهم ونص. العسل السكر غليكوز ديال اليغرو فيه 500 غرام كيبقى ب 9 دراهم. وعندنا العسل الحر عربية 4 sur 4 كيبقى ب 44 درهم فاصلة 60. دابا غندوزو العسل الحرة ديال اليسرى 500 غرام كتبقى 33 درهم ونص. عندنا العسل الحرة ديال كارولينا فيها 850 غرام كتبقى ب 54 درهم. وهاد الشوفان كيبقى ب 10 دراهم ونص فيه 500 غرام. الا خديتي باكية ديال الشوفان كرتونة يعني كتاخد باكية ديال 500 غرام فابور. دابا سيدي غننتقلوا لفين كاين العواصر. عندنا هذا المشروب ديال البرتقال ديال ليترو مراكش فروت كيبقى ب5 دراهم 20. عندنا المشروب ديال بالبي ليترو كيبقى ب 8 دراهم ونص، وعندنا هذا ديال مراكش كيبقى تا هو ب 8 دراهم. عندنا البستان كيبقى ب 9 دراهم 80. عندنا نكتاري ديال الخوخ والمانجا والاناناس ديال فالونسي كيبقى ب 10 دراهم فاصلة 70. وعندنا هاد سيبون اللي كنا كنعرفوه، ال paquet ديالو كدير 26 درهم ونص وكتدخل القرعه. دابا غنمشيو للماء. عندنا الماء ديال امان كيدير 5 يترو كدير 8 دراهم فاصلة 10، وعندنا ديال هاد اكوا فينا 5 يترو كدير 10 دراهم ونص، وعندنا ديال الماء ديال العين سايس كيبقى ب 11 درهم فاصلة 40. جاي لنا دابا المناضه وهذا المشروب الطاقي. هذا المشروب الطاقي كيبقى ب5 دراهم فاصلة 50، ولا شريتي pack كتاخد وحده فابور. عندنا كوكاكولا وسبرايت canette ديال 33 سنتيلتر كيبقى ب7 دراهم 30، وعندنا يترو ديال بيبسي ولا ميراندا ولا سيفن اب كتبقى ب5 دراهم 50. ندوزو لهاد ال dentifrice كيبقى ب5 دراهم و50 ديال المسواك فيه 90 غرام. عندنا هاد الصابون سائل ديال 5 يترو كيبقى ب27 درهم ونص. عندنا les lingettes ديال ايغوس كيبقاو ب7 دراهم و70 فيه 56 حبه. عندنا زيت اللوز ديال 60 مليلتر كيبقى ب7 دراهم 70. عندنا شفرة الحلاقة ديال بيك فليكس كيبقى ب3 دراهم 45. وعندنا هاد كريم ازالة الشعر ديال فيتش فيه 100 مليلتر كيبقى ب22 درهم. عندنا هاد منظف الارض راه فيه روايح متعددة ديال دوسي كيبقى فيه 5 يترو كيبقى ب24 درهم فاصلة 90. عندنا هاد جافيل ديال ماجيك ديال 5 يترو كيبقى ب15 درهم. وعندنا هاد المنظف عجين كيلو واحد كيدير ب7 دراهم ونص. عندنا هاد les papiers hygiéniques ديال 4 كيبقاو 4 دراهم 80. عندنا هاد papier absorbant ديال الحامض ديال ماكسي فيه جوج كيبقاو 9 دراهم 30. وعندنا هاد ديال la poubelle، les plastiques de poubelle كيبقاو ب20 درهم فاصلة 40 ديال 30 يترو هادو. عندنا هاد ال pack ديال دانون اصيل كيبقى ب15 درهم فاصلة 95. وعندنا ريبي جبال تا هو pack ديال 170 غرام كيبقى ب15 درهم 95. وعندنا يترو ديال العصير ديال النكتاري ديال جودة فيه 420 غرام كيبقى ب3 دراهم 95. عندنا هاد الفروماج هذا ديال 96 حبة ديال كابو فيردي كيبقى ب61 ونص. عندنا هاد المارغرينا ديال فيتال 450 غرام كتبقى ب15 درهم فاصلة 05، و5 كيلو ديال بونا ديال مارغرينا كتبقى ب100 درهم فاصلة 95. عندنا هاد الموتزاريلا ديال البيتزا ديال الراعي كتبقى ب60 درهم 95. عندنا هاد الخميرة ديال 10 غرام فيها 100 حبة كتبقى ب57 درهم. وعندنا هاد الشرائح slice ديال الفروماج ديال ميخور شيف فيهم 24 قطعة ب15 درهم فاصلة 80. نجيو لهاد اللانشون ديال جيدة فيه 550 غرام كيبقى ب9 دراهم فاصلة 95. هاد اللانشون شاف فيه كيلو و 800 غرام و 14 كيبقى ب77 درهم. وعندنا هاد الخبز طاكوس ديال بيميو 6 القطع فيه 20 سنتيلتر 20 سنتيمتر ب240 غرام كيبقى ب15 درهم فاصلة 50. ندوزو لهاد الكيسان ديال العصير ولا ديال الماء فيهم 3 الحبات ب11 درهم فاصلة 90. عندنا هاد جوج كيسان ديال الكابوتشينو ب12 درهم فاصلة 90. عندنا هاد القرعة ديال العصير ديال مراكش فيها يترو كتبقى ب16 درهم فاصلة 90. كنزيدو عليها هذه ديال السكر فيها 24 سنتيلتر كتبقى ب 7 دراهم و30. عندنا هادو 7 الحبات ديال شلاضه كيبقاو 69 درهم. وعندنا سطلة الحلوى ديال 5 يطرو كيزيدوك عليه سطل ديال 2 يطرو ونص كيبقاو 4 دراهم فاصل 90. واخر حاجة كاين هاد المقله ديال البغرير حتى هي كرانيت كتبقى ب 63 درهم فاصلة 90. وعندنا 5 الكاسرونات ب 339 حتى هما كرانيت. واخر حاجة هي مقلة ديال inox ب 99 درهم فاصلة 90. وحتى لهنا وكنقول لكم السلام عليكم واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.